مشروب سحري مسخن للجسم ومقوي للمناعة، محفز لهرمون السعادة ويقضي على السعال الحاد ونزلات البرد، كذلك الكحة والربو، ومنشط للدورة الدموية وبحة الصوت. حلقتنا اليوم مميزة، نتمنى أنكم تبقوا معنا حتى الأخير، وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. بسم الله على بركة الله. أول المكونات اللي غادي نحتاجو كيف كتشوفوا معايا هو من بين المكونات التي ذكرت في القرآن الكريم، وفوائدها كثيرة وعديدة. وأكيد دائما ككل الحلقات تنحاول أننا نفسروا لكم او لا نفصلوا معاكم الفوائد ديال المكونات، باش هكا تعرفوا الاهميه ديالها للجسم ديالكم. مكونة كيحافظ على صحة القلب وكيقضي على الغثيان، مضاد للبكتيريا خاصة اللي تتكون بزاف في البرد وفي الشتاء، كذلك مضاد للفطريات ومنظم للسكر في الدم، بحيث ان هذه الوصفة ممكن اننا نديرو عليها عدد من التعديلات ونقدروا اننا نستعملوها لينا او لا، حتى بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال السكري. كيسكن كذلك الآلام ومكافح لجميع الالتهابات، سواء الالتهابات اللي كتكون في الحلق، اللي كتكون في الرئة، اللي كتكون في الجهاز التنفسي، وكذلك حتى بالنسبة اللي تتكون في الجهاز الهضمي. لكن كاين اشخاص اللي ممنوع عليهم هذه الوصفة، وغادي نتعرفوا عليهم من خلال هاد الدقائق اللي غادي تجمعنا مع بعضياتنا. كذلك المكون ديالنا كينفع بزاف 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 بالنسبه للناس اللي عندهم الدوره الدمويه ثقيله او لا ما تتحركش مزيان. مكوننا تينفع بزاف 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 في حالات ديال التخسيس او الناس اللي عندهم زياده ديال الوزن، بحيث انهم تيخلصهم بسرعه من مشكل ديال الكوليسترول. وكذلك كذلك تينفع بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الدوره الدمويه، كيف سبق ذكرت انها ثقيله. وتنفعنا في الوزن الزائد والتشحم ديال اللي تيكون على القلب كيزولو. بلا ما نطول عليكم غادي نقول لكم المكون ديالنا اللي غادي نحتاجو هو الزنجبيل او ما يسمى بالسكينجبير. وملي غادي تاخديه غادي تحسي فتره من الشبع، واكيد اكيد اكيد غادي تهني من هذاك الاجهاد اللي تيكون او هذاك التعب وهذاك العيا اللي كتحسي به، لانه فريمون جد رائع، خاصه في وقت البرد وفي الشتاء تيكون هذاك الخمول اولا كتكون هذيك داك العجز كيف تنقولوا، وكيكون الجسم بارد. ما صالحش فقط غير للجسم، انما تساعد على تعزيز المناعه، وعنده مضادات او لا عنده مكونات اللي عندها خصائص ديال مضادات الالتهابات والميكروبات والفطريات، وكيعزز لنا صحة الجهاز الهضمي. على فكرة بالنسبة لهاد الوصفة راه كتقلل حتى من مشكل ديال الحصي ديال الكلي. بالنسبة للناس اللي عندهم الحجار في الكلاوية راه ممكن انكم تستعملوها، وكذلك ممكن انكم تعتمدوها. غير هو ملي نبغيو ناخدوه ضروري يكون جديد او لا يكون بقي الله كيف تطحن. كذلك يقلل لنا خطر الاصابه بفقر الدم، بالرغم من الاحتواء ديالو على كميه معدن الحديد اللي كيتعتبر مصدر جد رائع، واللي كيعزز الامتصاص ديال الحديد من الطعام. وهادشي علاش كنصحوكم انكم ديروه او لا تستعملوه في الأطباق ديالكم بكثرة، وكذلك لي سلطات ديالكم. وتنفع كذلك حتى بالنسبه الا كانت عندكم جرثومه المعده. ولكن هنايا غادي نحضروا من عده امور اللي خصكم تردوا منها البال. هنا كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذ واحد زلافه، غادي نعصر نصف ليمونه،
عبدو حي الطابلت، حي الطابلت. غير هي من الافضل ومن الاحسن اننا ناخدو اللي كيكون بلدي، كيكون احسن وافضل. غادي نحيد هاد العظام اللي عندي هنايا زايدين. فوالا. غادي نضيف ملعقه صغيره من المكون اللي كنضيف الحلقه ديالنا، واقوم بعمليه الخلط جيدا. المرحله المواليه غادي ناخذ جوج ديال الفصوص ديال الثوم، نقيهم، واللي اكيد هنايا كنصحوكم انهم يكونوا مسلوقين، ما ناخذوش نهائيا خضر لانه تينزل لنا ضغط الدم اونكا ديال الا استعملناه خضر. وغادي نقوم بعملية خلط المكونات كما تشاهدون. بالنسبة للناس اللي عندهم ارتفاع ديال ضغط الدم ممكن انكم ديروه معاه الثوم اللي غادي يكون اخضر، لكن الا كان عندكم ضغط الدم مقاد فمن الافضل انكم ديروه غير هكاكين اولا بهذه الطريقه. هنا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نضيف ملعقه صغيره من العسل الحر، وهنايا ضروري ما كنحتاج العسل ديال الزنجبيل ديال الكاليبتوس اولا ديال الزعتر. غادي نقوم بصب هاد المكونات هنا كيف كتشوفوا معايا. الناس اللي عندهم ارتفاع شارع تبتي، الناس اللي عندهم ارتفاع ديال ضغط الدم ما يستعملوش العسل، والناس اللي عندهم كذلك السكري ما يستعملوش العسل ولو يكون حر. نقوموا بخلط هاد المكونات، نضيفوا عليهم الماء اللي غادي يكون غليان اولا الماء اللي غادي يكون طيب كيف كتشوفوا، ولكن غادي نضيفوا مكون اخر قبل من هادشي كامل. قلت لكم قبيله بانه كاينين ناس اللي ما مستحيل اولا ممنوع عليهم انهم يستعملوا هاد الوصفه، مستحيل انهم ياخذوها. هما الناس اللي تعانيوا من مشكل ديال القرحه ديال المعده، والناس اللي كياخذوا ادويه منشطه للدوره الدمويه، بحيث ان هاد الوصفه سخونه وكتنشط الدوره الدمويه بكثره. غادي نضيف كذلك القليل من الدرسين، نصف ملعقه تقريبا، وغادي نغطي هذا الخليط ديالي تماما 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 حتى هذا حتى كنحس به انه دفى. ومن بعد كنخلطوه وكنشربوه بالصحه والراحه. شكرا خاصه للمتابعه، ما بقى لي الا نودعكم ونقول لكم تهلاو في راسكم والى اللقاء.